كذبة السهلة في أرض المحنة ربينا بناكل كسرة بموية ومعاها سخينة ما تكلفنا ما صنعنا من يوم جينا وما لاقتنا حارة وقلنا ما بتعانينا قوي من الحلة جيت الجامعة بس لقراية وغير ما أنجح المبروكة ما لي غاية أنا تربيت بين بقرة وحمير ولداية وأيضا ثاني بين سخل وغنم ضقاية من ما أكون صغير دلوني درب السرحة وقالوا لي الحزن لابد تعقل فرحة أنا تجرحت في زمن بعيد كم جرحة بيبيت لابسة توبة ولافة تحت الطرحة صفات فينا يا سامعني نادرات ندرة ونحن بناتنا لا مسحا كريم لا بدرة الله طانا هاي وتاني زادنا القدرة عربيا الليل مسوحهم كر ولونهم خضرة جزيرة الخير عموما يا همص قط راسنا خيرة كثير وكطابا بيقول لك راسنا ما من ندسة من ضيفا عقب ليه ساسنا بتحدد جميع اللي قال بيقول لك داسنا قوي بسرب ليه بركب خيل قبل ما تفكى بلعب كورة بعد الكورة باخد جكة لبس الموضة وتنزل معاه والشكة ما منسيني إن أنا كنت بحالي بدكة تبشر والله عاف الشيبسي والإندومي كان مربوط وناكل كسرة زر ريقة زي ملا شرموط أقول للقلب ينبس فينا بين أفوك من الغير أمي يدخل عركنا رد أبشر عقب هذا زين ناكل كسرة زرقة بين ملاح شرموط أقول لي القلب ينفس فينا بين أفوك من الغيرهم بيقول عركنا رجول هذه القوة هذه القوة وين ما كانت يمين حازوها وهل السمتة من زمن الصغر جازوها هل الشينة فوق باب العود جزوها وهل العزة كان جاد عزهم عزوها قوي بالتريف بتقعد من دغش في الدوكة تقضي ضيوفة بالموجود لما مربوكة خناير عفاف الخالي من باروكة تعالت على الجزيرة بالأخص مبروكة هذا مبروكة ظهر نحن غنانا نم ما مهزلوا اللي خذيت ونحن منوزين الغافية وعصاية البيت أبوي قال لي من زمان الصغير شبيت رزاز بيت الصغافة ومن بعد دوبيت بدور جم رزاز جمهورة كل ما يوم حد باللم كم خرجت